مهدي البشير بوخروات، 21 سنه، خدام حلاق وكنقرا حلاقه النساء دابا. تعطلتي. اشنا هي الحاجة اللي كتخليك فرحان؟ الحاجة كتخليني فرحان هي فاش كنكون خدام في ال domaine اللي كيعجبني، اللي هو حلاقه النساء والتجميل، اللي كناخذ فيها راحتي بزاف كنستمتع بديك الخدمه. واش انت انسان مزيان؟ انا انسان مزيان الا كنت انت مزيان معايا، الا كنت خايب معايا حتى انا خايب معاك. يعني انت على حسب الشخص مع من تتعامل، الا كان مزيان غتكون مزيان، كان خايب غتكون خايب. شي حاجة تقالت لك وباقا في دماغك لدابا؟ دير الخير في راسك، حيت ما كاش اللي يحاول يدير لك الخير اكثر من راسك، حتى ما يبغي لك الخير كما راسك. انت دابا كدير الخير في راسك، اناني دابا ولا كيفاش؟ لا، إيه، كندير الخير في راسي باش كنرتاح. يعني بحال بغيت تقول سبق راسك هو الاول عاد شوف الناس. انا واحد منكم. شكرا الاخ مهدي، تحياتي. الحلقة ديال الزوينة معكم المغامره، شكرا لك بزاف. كنشكرك اخويا باكو، عيشنا تجربه واعرة وعلى ديال بصح، واخا خفنا شوية بداك البراق. دابا اونو بس.